في الفضاء نتناول في هذه الحصة كيفية تبيين أن 4 نقط تنتمي إلى مستوى واحد، ما يسمى دي بوان كوبلانير. من أجل ذلك نحتاج إلى معلم متعامد متجانس في الفضاء، ونحتاج إلى 4 نقط معطاة بإحداثياتها A B C و D. والسؤال هو هذا، أن نبين أن هذه النقط تنتمي إلى مستوى واحد، موجودة في مستوى واحد. من أجل ذلك سوف نتعرض إلى طريقتين. طريقة تقتضي أن نبحث عن معادلة المستوى المعين مثلا بالنقط A B C إن كانت هذه النقط ليست في استقامية، ثم نبين أن الدي تنتمي إلى هذا المستوى. إنما هناك طريقة ثانية تتعلق بما يسمى بالارتباط الخطي بين 3 أشعة. فالتذكير يقول أن 3 أشعة U V W تكون مرتبطة خطيا إذا وجد ألفا وبيتا عددان حقيقيان، بحيث أحد الشعاعين مثلا W يكتب بدلالة U و V. من أجل ذلك نبدأ بالطريقة الأولى. في الطريقة الأولى بإمكاننا أن نلاحظ أن الشعاع AB اللي هو 1 ناقص 1 3، والشعاع AC ناقص 1 ناقص 3 5 غير مرتبطين خطيا. السبب أن المركبات غير متناسبة. مثلا كأن نكتب 1 على ناقص 1 تختلف عن ناقص 1 على ناقص 3، نكتفي بذلك. أي A B C ليست في استقامية، تعين إذن ومنه A B C تعين مستويا. هذا المستوي ABC نحاول أن نبحث عن معادلته، ومن ثم نبين أن النقطة الرابعة والأخيرة D تحقق هذه المعادلة، أي تنتمي لهذه المستوى. إذن البحث عن معادلة ABC. إذن ليكن N A B C ناظمي للمستوى ABC، ونبحث عن الA والB والC مركبات هذا الشعاع الناظمي كما تعلمون بالطريقة المعتادة. لدينا N يعامد كل من AB ويعامد AC. معنى ذلك أن الجداء السلمي بين N AB و N AC يساوي 0. أي بعد الترجمة نصل إلى جملة المعادلتين باعتبار أن الA B هي 1 ناقص 1 3. إذا نصل إلى A ناقص B زائد 3C يساوي 0، وناقص A ناقص 3B زائد 5C يساوي 0. هذا النوع من الجمل كما تعلمون هي جملة معادلتين إنما ب3 مجاهيل. هذا النوع من الجمل تقبل ما لا نهاية من الحلول، وهناك عدة طرق لكيفية الحل. هناك من يثبت أحد المجاهيل مثلا يثبت C ويبحث عن الA والB، وهناك من يبحث عن الA والB بدلالة C أولا قبل أن يعطي قيمة لC. ننتهج هذه الطريقة. إذا نبحث عن A وB بدلالة C. إذا بالجمع بين المعادلتين تلاحظون أن الA يقصى ونجد ناقص 3B أو ناقص B ناقص 3B أي ناقص 4B، 3C زائد 5C يصبح 8C يساوي 0، ونجد أن 4B يساوي
8 سي أي ب يساوي 2 سي. هذا الشيء. هذا البي اللي وجدناه الذي يساوي 2 سي نعوضه مثلا في المعادلة الأولى للحصول على أ. إذا بالتعويض في الأولى نجد أن الأ الذي يساوي ب ناقص 3 سي، البي يساوي 2 سي ناقص 3 سي، أي أن الأ يساوي ناقص سي. بعد أن نكون قد وجدنا كل من البي والأ بإمكاننا الآن أن نثبت سي بإعطائه أي قيمة مع عداء صفر طبعا، ومثلا نأخذ سي يساوي 1، نأخذ سي يساوي 1 ومنه يصبح الأ الذي يساوي ناقص سي يصبح ناقص 1، وب الذي يساوي 2 سي يصبح يساوي 2، ونكون قد وجدنا ما يسمى بالشعاع الناظمي. أ إذا ناقص 1، ب 2، والسي 1. هذا يعتبر شعاع ناظمي للمستوي ABC. تكتب إذا معادلة ABC على الشكل AX زائد BY زائد CZ زائد D يساوي 0، ونعوض كل من الA والB والC نعوضها بمركبات الشعاع الناظمي، أين نجد ناقص X زائد 2Y زائد Z زائد D يساوي 0. وكما يعلم الجميع من أجل الحصول على قيمة D يكفي أن نعوض إحدى النقط التي تنتمي للمستوي، مثلا نعوض الأ، عندنا الأ تنتمي إلى المستوي A B C، نعوض إحداثية الأ اللي هي 1 1 0 نعوضها في معادلة المستوي تصبح ناقص 1 زائد 2 في 1 زائد 0 زائد D يساوي 0. عندنا هنا بطبيعة الحال 1 وتنقل نجد D يساوي ناقص 1. بعد أن نكون قد وجدنا الأ والبي والسي ثم الدي نكتب معادلة هذا المستوي، ومنه معادلة المستوي ABC هي ناقص X زائد 2Y زائد Z ناقص 1 يساوي 0. نكون قد توصلنا إلى معادلة ABC. صح، يبقى قبل أن نجيب على أن دي تنتمي أو لا تنتمي بإمكانكم التحقق من صحة هذه المعادلة، وذلك بتعويض إحداثيات كل من النقطة B والنقطة C داخل هذه المعادلة، ومن المفروض المعادلة تصبح محققة. بقي الآن أن نبين أن هذه النقطة D تنتمي أيضا للمستوي ABC حتى تصبح النقط الأربعة كاملة تنتمي للمستوي ABC. فبتعويض إحداثيات D في معادلة ABC نحصل على بالنسبة إلى D 1 زائد 2 في Y لD هو ناقص 5 زائد لاحقة لD اللي هي 12 ناقص 1. من المفروض سوف تجدون ناقص 1 ناقص 10 ناقص 12 زائد 12 أي تساوي 0. والخلاصة ما دام D تنتمي لهذا المستوي ABC، الخلاصة أن النقط A B C D تنتمي إلى نفس المستوي، نفس المستوي. هذا بالنسبة إلى الطريقة الأولى. أكرر أن الطريقة الأولى تقتضي أن نبحث عن المعادلة للمستوي ABC، طبعا إن كانت الA والB والC ليست في استقامية، ونبين أن D تحقق هذه المعادلة. هذه الطريقة الأولى. ننتقل الآن إلى الطريقة الثانية. الطريقة الثانية تقتضي أن نستعمل هذا التذكير اللي يقول أن 3 أشعة
تكون مرتبطة خطيا إذا وجد عددان حقيقيان ألفا وبيتا تحقق هذه المساواة. إذا تكون A B C D من نفس المستوي، ونستعمل هذا الرسم بهذا الشكل. إذا نبدأ بالنقاط 3 A B C هذه، ثم نضيف إليها النقطتين. فيكفي أن نبين أن الشعاع مثلا AD أنه يكتب بدلالة شعاعين AB AC حتى تكون الأشعة AD AB AC مرتبطة خطيا، ومن ثم النقط ABCD تنتمي إلى نفس المستوى. إذا نبين أن AB AC AD مرتبطة خطيا. من أجل ذلك نبين وجود ألفا وبيتا من آ، حيث الشعاع AD يساوي ألفا في AB زائد بيتا في AC. ومن أجل ذلك نترجم هذه المساواة الشعاعية نترجمها بتساوي المركبات، أي نبدأ بالشعاع AD. الشعاع AD مركبتان، نبدأ بالشعاع AD هم 0 ناقص 6 12، ولدينا من قبل الشعاع AB 1 ناقص 1 3، ولدينا أيضا الشعاع AC اللي هو ناقص 1 ناقص 3 5. هكذا نحصل على الجملة التالية بترجمة هذا المساواة الشعاعية بترجمتها إلى تساوي المركبات. نبدأ بAD. AD 0 ناقص 6 12 في ألفا زائد في بيتا بهذا الشكل. الفراغات هذه هي التي تمثل مركبات كل من الشعاع AB ومركبات الشعاع AC. هذه الفراغات تمثل AB هو 1 ناقص 1 3، وهذه الفراغات تمثل مركبات AC اللي هي ناقص 1 ناقص 3 وأخيرا 5. كيفية تبيين وجود عددين حقيقيين ألفا وبيتا يحققان هذه الجملة بثلاث معادلات. تلاحظون أن لدينا فقط مجهولين اللي هما الألفا والبيتا، على ذلك نكتفي بمعادلتين. إذا نبحث عن الألفا والبيتا من خلال المعادلة الأولى والثانية، ومن المفروض الألفا والبيتا يحققان المعادلة الثالثة. هذه المعادلة الأولى الثانية والثالثة. إذا نبحث عن ألفا وبيتا من خلال 1 و2 فقط، ثم نعوضهم في الثالثة. إذا 1 و2 عندنا 0 يساوي ألفا ناقص بيتا، وعندنا ناقص 6 يساوي ناقص ألفا ناقص 3 بيتا. جملة معادلتين بمجهولين فقط. تلاحظون بالجمع نحصل على كم يساوي البيتا مباشرة. إذا بالجمع يقصر ألفا ونجد ناقص 6 يساوي ناقص 4 بيتا، أي بيتا يساوي 3 على 2. وبالتعويض في الأولى نجد الألفا، في الأولى نجد ألفا يساوي بيتا أي أيضا 3 على 2. يبقى الآن من أجل
تبيين أن الجملة محققة يبقى أن نعوض كل من الألفا والبيتا، نعوضهما في المعادلة الثالثة ونبين أنها تصبح محققة. هكذا. إذا بتعويض ألفا وبيتا في المعادلة الثالثة نحصل على 12 يساوي 3 في 3 على 2 زائد 5 في أيضا 3 على 2. وتلاحظون أنها هذه محققة، لأن 9 على 2 زائد 15 على 2 تصبح 24 على 2 اللي هي 12. الخلاصة الآن أن الأشعة AB AC وAD مرتبطة خطيا، أي النقط A B C D تنتمي إلى مستوى واحد. هكذا، ونكون قد انتهينا من الطريقة الثانية لكيفية تبيين أن 4 نقط تنتمي لمستوى واحد. نكتفي بذلك، والسلام عليكم ورحمة الله.